في بداية صيف 1906 مصر كانت على نار مش جديدة، لكن النار بتكوي القلب من سنين، من أول ما الإنجليز دخلوا البلد سنة 1882 والمصريين ما بيبقوش يوم إلا وبيفكروا إزاي يخرجوهم. كان في مقاومة في الصعيد وفي مدن القنال وفي القرى، وكان في ناس بتكتب في الجرايد وتتكلم في السر، وناس بتدفع حياتها تمن الكلمة. لكن الإنجليز كانوا فاكرين إن السيطرة العسكرية والوش المداري هيسكت الشعب، لحد ما قرية صغيرة اسمها دونشواي غيرت كل الحسابات. دونشواي موجودة في المنوفية، بلد فلاحين ناسها بسطاء بيزرعوا ويرعوا، وعندهم أبراج حمام فوق الأسطح، والحمام ده مش زينة، ده أكل ودهبهم اللي متشال بكرة. كل طوبة هناك متشالة بشقة، وكل قمحاية بتتوزن بالعافية، وكان معروف عنهم حبهم للبلد وعلاقتهم الطيبة ببعض. لكن اللي حصل في 13 يونيو 1906 خلى الحكاية تدخل التاريخ من أوسع أبوابه. 5 ضباط إنجليز جم على خيولهم وقالوا نروح نصطاد حمام، ولما سألوا عبد المجيد سلطان كبير ملاك المنطقة دلهم على دونشواي، قال لهم إن البلد دي فيها حمام كتير، ولا أخدوا إذن من حد ولا قالوا لحد. دخلوا على الغيط شايلين بنادق، وضربوا أول طلقة على الحمام اللي كان بيتجمع عند أجران القمح عشان ياخد غذاء. الحمام طار والستات صرخوا والرجالة سابوا الشغل. الحمام اللي اتضرب ده ما كانش حمام بري، كان متربي فوق البيوت، يعني رزق واكل وعيال جعانه. وفي وسط الهلع طلقه جت على فرن طين كانت ست بتخبز عليه، وده ادى لاندلاع حريقه وموت الست دي بعد كده، ودي واقعه مثبته في التحقيقات الانجليزيه. الناس اتجمعت والاشتباك بدا، وجري امام المسجد على الضابط عشان ياخد منه البندقيه عشان يوقف ضرب النار والضحايا اللي بتوقع. وفي وسط الاشتباك طلقه طايشه خدت شيخ الغفر في سكتها. الضباط الانجليز اتخضوا وبدأوا يهربوا في الغيطان جري، ويقال انهم جريوا حوالي 8 كيلو لحد ما وصلوا بلد تانية اسمها سريسنا. و8 كيلو جري في يونيو في مصر وانت من قلب اوروبا هو انتحار رسمي. وقع الكابتن بول من ضربة شمس، وحاول المصريين اللي لحقوهم يلحقوه بالمية، ولكن كان الدعم الانجليزي وصل والاهالي هربت. التحقيق البريطاني نفسه قال ان بول مات من ضربة شمس اثناء محاولة هروبه، لكن التهمة كانت اتلفقت واتظبطت. الضابط اتقتل على ايد الاهالي، وهنا بدأت المسرحية. الإنجليز قرروا يعملوا محكمة عسكرية، مش في قاعة عدل ولا بمحامين، لكن في مركز الشرطة، والقاضي كان إنجليزي. تم القبض على 52 فلاح من أهل دونشواي، وتم عرضهم على محكمة مختلطة من إنجليز ومصريين موالين للإنجليز. التحقيق خد 48 ساعة بس. اللي حصل بلسان التاريخ إن 4 رجالة اتعدموا في الغيط قدام أهلهم. أسماء اللي اتشنقوا كان محمد عبد النبي ومحمد درويش وعبد القادر عيسى والشيخ حسن عبد الحفيظ أو الشيخ حسن محفوظ. 12 اتجلدوا والباقي اتحكم عليه بأشغال شقة. والأفظع إن واحد من ال4 اتشنق على نفس الغيط اللي كان بيشتغل فيه، وال12 اللي اتجلدوا بالصوت قدام الأهالي في مشهد كان كل غرضه الترهيب. بعد اللي حصل مصر كلها قامت على رجل، اللي ساكت بقى بيصرخ، واللي مشغول بقى بيكتب وينشر، وحتى في انجلترا ما كانوش راضيين عن اللي حصل. الكاتب الانجليزي الكبير جورج برنارد شو كتب سنة 1906: إذا كانت الإمبراطورية البريطانية تود أن تحكم العالم كما فعلت في دونشواي، فلن يكون على وجه الأرض واجب سياسي مقدس وأكثر إلحاحا من تقويض هذه الإمبراطورية وقمعها وإلحاق الهزيمة بها. واللورد كرومر كتب في تقرير رسمي إن حادثة دونشواي أثارت الشعور العام في مصر بطريقة لم نرى لها مثيلا من قبل. والصحفي والزعيم الوطني مصطفى كامل كتب في جريدة اللواء مقال شهير قال فيه إن حادثة دونشواي كانت بمثابة الحرب التي غرست في قلب مصر، وإننا لن نسكت عن هذا العار حتى يزال الاحتلال. ده مش كلام تمثيل، ده مكتوب نصا في عدد الجورنال بتاريخ يوليو سنة 1906. طب لما نقول مصطفى كامل، هو مين مصطفى كامل؟ وإزاي شاب عنده 30 سنة بس هز بلد وقلب الدنيا؟ تعال نرجع بالزمن شوية ونعرف حدوته من الأول. مصطفى كامل اتولد سنة 1874 في حي السيدة زينب، في بيت بسيط لكن فيه كرامة أكتر من أصول البشوات. من صغره كان بيكره الظلم، وكان بيقول إن الاحتلال مرض ولازم يتعالج بالقلم والكلمة. سافر فرنسا يدرس بس ما اشتغلش بالحياة هناك، كان قاعد بيكتب ويوصل صوت مصر في الجرايد الأوروبية. لما رجع مصر أسس جريدة اللواء وخلاها لسان الغلابة، وكتب فيها مقالات نارية ضد الإنجليز، وكان أول من فضح جرائم الاحتلال بشكل صريح وواضح. ما كانش زعيم سلطة ولا ابن باشا، لكنه كان زعيم فكرة، وكان دايما بيقول لو لم أكن مصريا لوددت أن أكون مصريا. الناس حبته لأنه مش بيخاف
ولأنه كان بيتكلم بصوتهم، وحتى بعد موته لسه اسمه في الشارع، ولسه كلامه بينور في القلب زي أول مرة. لأن ببساطة مصطفى كامل ما كانش لحظة غضب، ده كان شرارة حركة وزناد الوعي. ولحد النهاردة كل صرخة في وش الظلم فيها كتير من صوته. اللي حصل في دنشواي ما كانش حادثة وانتهت، كان عنوان على فصل جديد من تاريخ بلد عمرها ما رضيت بالظلم. من بعدها الحركات الوطنية زادت، والجرايد عليت صوتها، وأجيال ورا أجيال افتكرت إن يوم 13 يونيو 1906 كان لحظة تحول، وإن دم أي مصري ممكن يحرك البلد بحالها. يا ترى لو حادثة دنشواي ما حصلتش كان ممكن الاستعمار يقعد في مصر أطول، ولا كده كده الغضب ده كان جوه نار ومستني بس مجرد شرار؟ كان معاكم أدهم أمين، ودي حدوتة قبل النوم. تصبحوا على خير.